ايوه خسيت 10 كيلو وانا باكل منها في الفطار وفي العشاء. ما هي مش اي قرص عاديه، دي قرص عاليه بالالياف بتديني احساس بالشبع لفترات طويله، وده اللي كان بيخليني اكل منها استمتع وفي نفس الوقت اخس. والاهم من كل ده انه سعراتها الحراريه مش عاليه ابدا. عملتها معاكم بحشوه التمر والجبنه، ممكن حتى تعمليها ساده، طعمها خطير وطريه، وانتوا هتجربوا وتحكموا بنفسكم احساس الشبع اللي هتحسوا بيه من قطعتين منها في وجبه الفطار او العشاء. المقادير اللي انا محتاجاها للقرص بسيطه وسهله جدا. اول حاجه انا هعملها بدقيق الحبه الكامله، بقالي كتير قوي ما عملتش معاكم معجنات بدقيق الاسمر او بدقيق القمح الكامل. ده شكل الغلاف سنبله الفرات. تمام. للاسف الدقيق سنبله الفرات بقى عمله نادره ان انت تلاقيه في السوبر ماركت، ويا ريت لو حد بيشتريه فعلا لسه من السوبر ماركت يقول لنا ده من انهي سوبر ماركت. الكميه اللي هحتاجها هي كوبايه ونص. طبعا للي حابب قرص تكون خاليه جلوتين، فانا عملت معاكم قبل كده قرص دقيق الذره وقرص كمان بدقيق الرز البني، بيطلعوا طريين وحلوين جدا، وكمان الوصفتين من غير تخمير يعني سريعه التحضير بالبيكنج باودر بس. وللي عايز وصفه قرص بدقيق الشوفان سبق وعملتها برده معاكم في القناه من سنين، هسيب لكم اللينك بتاع الثلاث وصفات للقرص دول تحت في صندوق الوصف. وصفتنا النهارده بدقيق الحبه الكامله. معايا كمان علبه صغيره من الزبادي اللي هي بتكون 105 جرام، يعني تقريبا 3 معالق كبيره. عايزه تستغني عنها من الوصفه وتبقى معاكي القرص نباتيه العجينه بتاعتها ينفع جدا. طيب عايزه تستبدلي الزبادي بلبن رايب برضو هينفع. معايا معلقتين كبار من زيت بقى زيتون، سمنه بلدي مذوبه، اي ماده دهنيه عندك صحيه عايزه تستخدميها تنفع. معلقتين كبار بس. وخليط الخميره اللي اساسي معانا في الوصفه النهارده، معلقه صغيره من الخميره الفوريه، بستخدم خميره دريم دي معلقه صغيره، وضفت عليها نص معلقه صغيره من السكر او العسل، ودوبتهم في شويه ميه دافين علشان بس الخميره تتفاعل بالشكل ده. واخيرا رشه من البيكنج باودر. واللي معايا من زمان في القناه عارف ان انا معجناتي تطلع النتيجه خطيره زي ما بتشوفوها كده في بدايه الفيديو، من غير عجن ولا تعب ولا مجهود. اول خطوه معايا طبعا هبدا انزل بالدقيق، رشه ملح طبعا، وهنزل عليهم بخليط الخميره. شايفين هي ازاي اتفعلت؟ لازم تعملوا الاختبار ده كده قبل ما تشتغلوا في اي معجنات عشان تضمنوا ان الخميره بتاعتكم ناجحه. كمان علبة الزبادي الصغيرة اللي هي 105 جرام او اللي هم 3 معالق كبيرة، ويفضل الزبادي تكون واخدة درجة حرارة الجو عشان ما تعطلش نشاط الخميرة. بالنسبة لمعلقتين الزيت هسيبهم في النهاية خالص اجمع بيهم العجينة. هبدأ بقى اقلب كله في بعضه. انا كمان هضيف نص معلقه صغيره من البيكنج باودر ومعلقه من الخل، حلوه جدا بجد في المعجنات، يعني هي بتعمل زي المحسن كده مع البيكنج باودر. وارجع اقلب بقى كله في بعضه واشوف العجينه هتظبط بالشكل ده ولا هتبقى محتاجه لاضافه اي سائل. طيب انتم ملاحظين ان العجينه بتاعتي ناشفه، انا محتاجاها تبقى طريه اصلا، فهضيف بقى شويه ميه. والميه مش بيكون ليها معيار معين، انا بنزل تدريجي كده مع التقليب لغايه لما تشكل معايا عجينه طريه فيها تلزيق. بصوا يا جماعه، عجينه طريه فيها تلزيقه واضحه جدا اهو، هو ده اللي انا عايزاه. ما ينفعش تبقى عجينه متماسكه نهائي معاكي. متماسكه من غير تلزيق يعني نتيجه للقرص سيئه جدا. دلوقتي اخر خطوه هعملها، معلقتين الزيت هنزل بيهم كده وابدا اجمع بيهم العجينه كده. خلاص انا جمعت العجينه بمعلقتين الزيت، وهسيبها بقى كده تخمر وترتاح براحتها تماما في مكان دافي لغايه لما يتضاعف حجمها، وبعد كده هرجع لكم نشكلها مع بعض احلى قرص. وده بيكون معايا شكل العجينه بعد ما خمرت، بسم الله ما شاء الله، مليانه بفراغات الهواء وطريه جدا. طبعا هنزل الهواء ده كله منها ونبدا نشكلها مع بعض احلى قرص. هاخد كده قطعه من العجينه بالشكل ده. طبعا شوفي انت عايزه تعمليها قرص ساده ولا بالعجوه ولا جبنه، الحشوات زي ما تحبي، تطلع يعني في النهايه خطيره مع كل الاحوال يعني. وادي كده قطعه من التمر انا فردتها بالشكل ده، وهقفل عليها العجينه بالطريقه دي. العجينه واضح ملزقه معاكم ازاي؟ لازم تبقى كده علشان تاخدوا نتيجه حلوه. تمام. وهضغط عليها شويه، بعد كده ترصيها في صينيه مدهونه مسحه من الزيت. ويفضل التشكيل يبقى قرص احجام صغيره علشان تطلع معاكي عدد اكتر. بعد كده بحط حته العجوه اللي انا محضراها كده. العجوه دي انت ممكن تشتريها جاهزه وممكن تعمليها بنفسك في البيت من التمر الطري. بتشيلي من التمر النوى وتحطيه على النار مع معلقه من السمنه، ممكن تحطي شويه ميه صغيرين وتفعصيها كده بالشوكه، يبقى معاكي احلى عجوه انت عملتيها بنفسك في البيت. طيب تعالوا نعمل مع بعض واحده برضو بالجبنه كده.
حطي بقى اي حشوه تحبيها للجبنه، حتى لو كانت جبنه قريش، بس تعصريها كويس جدا من الميه. ماشي، وبعد كده اقفل عليها العجينه حلو جدا. تمام، ده شكلها اللي هو انا حاشيه بالعجوه. هحط عليه من فوق الوش كده سمسم بالشكل ده، حاجه بسيطه قوي، واضغط ضغطه بسيطه كده عشان يثبت. هي العجينه اصلا طريه فهيثبت فيها، مش هيخرج منها. اللي بالجبنه احط لها رشه حبه بركه كده. ده كده بيكون شكل القرص. تمام، هسيبها بقى ترتاح لمده ربع ساعه قبل ما ابتدي ان انا ادخلها الفرن للتسويه. ده بيكون شكل القرص بعد ما سبتها تريح حوالي ربع ساعه. شايفين كل واحده تضاعف حجمها ازاي؟ بسخن الفرن قبل ما ادخل فيه القرص للتسويه. لازم تدخل على فرن المعجنات عموما يبقى سخن. وبعد كده هدخلها في الرف الاخير خالص اللي قريب من النار. ما بتاخدش يعني كام دقيقه بس وبتستوي وبتطلع طريه وجميله. ودرجه الحراره بتكون متوسطه. لو عندك انتي الفرن عالي قوي لا ما تحطيهاش بقى في الرف الاخير خالص اللي قريب من النار برضو عشان تستوي معاكي كويس. ده بيكون شكل القرص بعد خلاص ما استوت وطلعتها من الفرن. بصوا شكلها خطير، وما قعدتش في التسويه كلها على بعضها اكتر من ربع ساعه. لما بتاخد لون ذهبي من تحت بالشكل ده تطفي الفرن وتفتحي الشوايه وتتابعيها علشان بس ما تتلسعش منك. اول ما طلعتها من الفرن غطيتها بفوطه على طول علشان تبقى طريه معايا وجميله. بجد انا ماسكه حاجه خفيفه زي الريشه، خفيفه جدا. يلا بينا بقى افتح واحده معاكم كده. بصوا الجمال، واحلى ما في الموضوع ان القرص بصوا يعني مفرغه كده من جوه مش مكتومه. بصوا طريه قد ايه القرص، ما شاء الله جميله قوي. بالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة القرص الواحدة، أنا بالنسبة لي هم طلعوا حوالي 10 قطع من القرص، وزي ما انتوا شفتوا حشيت تقريبا نصهم بالعجوة والنص التاني بالجبنة. كده سعرات القطعة الواحدة بالنسبة لي 110 سعر حراري. سعرات مش عالية أبدا، يعني مثلا تقدري تاكلي في الفطار أو في العشاء قطعتين جنب شوية خضار كده حلوين، بيشبعوا جدا، وفي نفس الوقت تغيير عن نمط الأكل التقليدي في الدايت أو في نظام الحياة الصحي. جربوها وقولوا لي رأيكم بيهمني جدا وبيشجعني أقدم لكم وصفات أحلى وأحلى. وأشوفكم مع فيديو جديد، مع ألف سلامة.